لما جيت ابتدي البيزنس الخاص بيا كان عندي اسئله كتير لازم اجاوبها. في الوقت ده جمعت حوالي 30 سؤال، جاوبت اغلبهم. بعض الاسئله خدت مني وقت اكبر عشان اقدر اجاوبهم. انا جاي النهارده اشارك معاك اهم 3 اسئله محتاج تسالهم لنفسك وتلاقي اجابتهم قبل ما تبتدي البيزنس الخاص بيك. تعال نبتدي حلقه جديده، ويلا بيزنس مع ايمن ادم. يا اهلا بيكم في حلقه جديده مع يلا بيزنس. النهارده هنتكلم عن اهم 3 اسئله محتاج تجاوبهم قبل ما تبتدي البيزنس الخاص بيك، وده كمان هيزود فرص نجاحك ويقلل فرص ان انت تواجه مشاكل في المستقبل وانت بتبتدي البيزنس الخاص بيك. ال3 اسئله دول ممكن تطبقهم على حياتك الشخصيه كمان، وده هيحسن من قراراتك اللي بتتخذها في حياتك اليوميه، ولكن ده موضوع خليه يلا حياه. احنا النهارده في يلا بيزنس، فخلينا نتكلم في البيزنس. ال3 اسئله دول هما هو وهوات وهاو، وهما تقريبا اهميتهم بالترتيب ده. فخلينا نبتدي بهو. لما تسأل نفسك هو، مين اللي هيكون معاك وانت بتبتدي البيزنس الخاص بيك؟ ولما اقول مين، انا ما بتكلمش في فريق العمل او فريق العمل بس اللي هيكون شغال معاك وانت بتبتدي البيزنس الخاص بيك، لا، هو ممكن يكون مين من عيلتك، مين من اصحابك اللي هيقف جنبك وانت بتبتدي البيزنس الخاص بيك وتبتدي المشروع بتاعك. مين ممكن هيديك دعم مادي، مين ممكن هيديك دعم معنوي ودعم نفسي، مين هيديك الايموشنال سبورت او الدعم النفسي اللي انت محتاجه وانت حاسس ان انت مش قادر تكمل. مين اللي هيديك الجزء النفسي ده او الدعم النفسي ده اللي هيخليك تقدر تكمل وتقدر تنجح ان شاء الله. هو ده اللي انا اقصده بهو. في ناس كتيرة بتواجه مشاكل كبيرة وهي بتبتدي البيزنس الخاص بيها، وبتيجي ناس للأسف بيبقى ليهم تأثير سلبي عليك وانت بتبتدي البيزنس الخاص بيك، وبطريقة مباشرة أو غير مباشرة للأسف كمان بيحاول يحبطك. الناس دي انت مش عايزهم في دايرة الهو وانت بتدور على هو او مين، وانت بتدور على مين اللي يكون حواليك وانت بتبتدي البيزنس الخاص بيك. الناس دي حاول تخليها بره الدايرة المحيطة بيك. لما تجاوب على هو، مش لازم بس تعرف الناس اللي المفروض تبقى حواليك، لا كمان لازم تعرف الناس اللي انت مش محتاجهم حواليك في المرحلة دي. فمعرفتك لهو مهمة جدا، وهتزود من فرص نجاحك وهتساعدك في إجابة السؤالين التانيين اللي هو الوات والهاو. لو ذكرنا أمثلة على الهو عشان أقرب لك الصورة، فإحنا ممكن نتكلم عن صحابة الرسول عليه الصلاة والسلام. دول الهو، دول من ضمن العناصر اللي عملت فرق رهيب، والرسول عليه الصلاة والسلام بيوصل رسالة الإسلام للعالم كله. لما بنتكلم كمان على أي رئيس جمهورية أو أي مدير شركة كبيرة، أول حاجة بيدور عليها أو أول حاجة بيختارها مين اللي هيشتغل معاه، مين المقربين اللي هيوصلوه إن هو ينجح، إن هو يدير البلد بمواردها بناسها ويوصل أهدافه للناس ويوصل أهدافه للدولة دي والدول المحيطة كمان. فده بالنسبة له. كمان لو على سبيل المثال مجلة الفوربس ماجازين أو مجلة فوربس اللي هي مهتمة بالبيزنس خاصة، ومن المجلات العالمية، ليها مقالات كتيرة عن الهيومن اسيتس وأهميتها في نجاح البيزنس وأهميتها في نجاح الكوربريتس الكبيرة أو الشركات والمؤسسات الكبيرة، وأنا هحاول أسيبها في المصادر تحت الفيديو في الديسكريبشن. فبعد ما اتكلمنا في هو، مش عايز حد يفهمني غلط، انا ما بقللش من اهمية الهاو، ما بقللش من اهمية الوات، ولكن زي ما قلت لك انا شايف ان كل ما انت عرفت تجاوب على هو كويس وتبتدي ان انت تحط اجابات وتعرف مين الناس اللي هتكون حواليك وانت بتأسس البيزنس الخاص بيه، مش بس هيسهل لك، لا وكمان هيساعدك ان انت تجاوب على وات وعلى هاو. فخلينا نتكلم في السؤالين التانيين ونحاول نفسر وات. ايه اللي انت بتدور عليه لما بتسأل نفسك على وات؟ لما بتسأل نفسك على وات انت ببساطة بتقول ايه.
هو ايه البيزنس اللي انا هعمله؟ وانا هقدم خدمة ولا هقدم منتج؟ وده هيبقى ليه مميزاته وعيوبه، وده هيبقى ليه مميزاته وعيوبه. كمان انت عايز تعمل ايه؟ انت عايز تعمل بيزنس صغير وبعديها تكبره، ولا انت معاك القدرة المادية ولقيت الهو فبالتالي عايز تبتدي في مرحلة كبيرة وتدخل في المنافسة من اول يوم؟ كمان ايه البيزنس موديل اللي انت هتتبعه؟ يا ترى انت هتقدم خدمة؟ طب هتقدم الخدمة دي اونلاين فبالتالي مش محتاج ان يكون عندك مكان او مكتب، وتركيزك كله هيكون على الانفورميشن تكنولوجي او على تكنولوجيا المعلومات، الناس اللي هتعمل لك ديجيتال ماركتنج، الناس اللي هتسوق لك اونلاين، الناس اللي هتبني لك الموقع بتاع الشركه او بتاع البيزنس الخاص بيك، او الناس اللي هتعمل لك الاب اللي هتقدمه للناس، او هتعمل اونلاين شوب فور اكزامبل على سبيل المثال. فده بالنسبه للبيزنس موديل. او البيزنس موديل مختلف، انت هتقدم منتج فانت بالتالي محتاج مكان تبيع فيه، محتاج محل مساحته كبيره، مساحته صغيره، موقعه يكون في وسط ناس معينه، في وسط شريحه من العملاء معينه. فكل ده ايه اللي انت عايز تعمله، ايه اللي انت عايز تقدمه، وانت هتقدم ايه وهتقدمه ازاي، اي بيزنس موديل هتتبعه. كل دي اسئله بتحتاج ان انت تجاوبها لما بتقول ايه، وات، انا هعمل ايه او انا هقدم ايه في البيزنس بتاعي. وده هيخلينا نروح للسؤال الثالث، واللي اغلب الناس بتعتقد ان هو اهم حاجه، وفي ناس كتيره بتبتدي بيه، اللي هو الهاو، الكيفيه، هعمل ده ازاي. طبعا زي ما قلت ده سؤال مهم، ولكن اجابتك على هو وهوات هيسهل لك كتير لما تيجي تجاوب على الهاو. فانت لما بتيجي تسال الهاو بتسال نفسك هو انا هعمل كده ازاي. زي ما احنا قلنا في الهوات، لو انا هقدم خدمه فبالتالي انا محتاج ان انا هتبع بيزنس موديل معين فهعمله بالطريقه دي، فدي الهاو بتاعتي. ازاي هقدر اجيب الفاينانس بتاعي، ازاي هقدر اجيب الفلوس اللي انا هصرف بيها على المنتج، اللي انا هصرف بيها على التسويق او الماركتينج، ازاي اللي هصرف بيها على الناس اللي هتيجي تعمل لي الاب بتاعي او هتعمل لي الموقع وهتعمل لي كل حاجه خاصه بالشركه واسس البيزنس بتاعي. فالهاو ازاي هقدر اجيب الفلوس، ازاي هقدر اجاوب الفكره نفسها، ازاي هقدر اجاوب على الفكره، ازاي هقدر اطبق الفكره. انا عندي سؤال في دماغي، انا عارف انا هعمل كذا ولكن عايز اعرف انا هعمله ازاي. هو ده من ضمن الحاجات اللي انت لازم تجاوب عليها في الهاو. افرض انا مثلا عندي الفلوس بس ما عنديش الفكره، طب ازاي اقدر استغل الفلوس دي واجيب فيها فكره؟ ممكن حد يبيع لي الفكره، ممكن حد يكون عنده الفكره ويدخل معايا شريك وبالتالي نبتدي المشروع. يبقى انا كده جاوبت على الهاو، او ازاي هطبق الفكره بتاعتي، ازاي هبتدي المنافسه نفسها. زي ما احنا قلنا في الهوات، انا هبتدي على سكيل صغير، على نطاق صغير، وبعدين اكبر وادخل في المنافسه. ولا انا عندي القدره الماديه، عندي الفكره القويه، هعرف ان انا استثمر كويس وبالتالي انا هبتدي على ليفل كبير، انا هبتدي كبير من اول يوم وهدخل في المنافسه مع الناس اللي موجوده في السوق من اول يوم. فلازم اعرف ازاي انا هعمل كده او how I will do it. كمان ازاي ان انا هقدر اقدم الفكره بتاعتي. يا ترى الفكره بتاعتي دي فكره جديده فبالتالي انا هبقى موجود في محيط خاص بيا او بلو اوشن، ودي حاجه هنتكلم فيها في حلقات جايه. ولا الفكره بتاعتي دي فكره اوريدي موجوده بالفعل في السوق ولكن انا هقدمها بطريقه مختلفه، بالتالي هقدم للعميل او هقدم للكاستمر بتاعي الفكره دي بطريقه مختلفه وفيها ميزه مختلفه مش موجوده في السوق. فانا هعمل انوفيشن للفكره، ولا انا هقدم فكره جديده مش موجوده في السوق اصلا، فبالتالي مش هيبقى في منافسه وبالتالي انا هاخد طريق لوحدي لحد ما حد يبتدي ينافسني في الفكره الجديده بتاعتي. كمان ازاي هبعد عن المنافسين بتوعي. ومن ضمن الحاجات اللي انا افكر فيها في الهاو، ازاي ان انا اقلل فرصه ان حد يستنسخ الفكره بتاعتي. لو انا عندي فكره جديده ازاي اقلل حد ان هو او اقلل فرص ان حد يستنسخ الفكره بتاعتي ويقلدها من اول يوم ويدخل معايا في المنافسه من اول يوم. ودي في بعض النصايح اللي هنتكلم عليها في حلقات جايه، وفي حاجه اسمها الفريو فريم ورك، او ده نظام عمل
بيبقى بيحط شروط معينه للفكره بحيث ان هو يقلل فرص ان حد يستنسخها او يسرقها منك او يقلد البيزنس بتاعك. حتى لو عمل كده هيعمل بعد فتره طويله الاستنساخ ده، وفي الوقت ده هتكون انت بنيت قاعده عملاء قويه صعب ان هو حد يخترقها. فزي ما انا بقول في الاخر ان اهم 3 اسئله محتاج ان انت تجاوبهم: الهو والهوات والهاو. وزي ما انا برضو بقول كويس قوي ان انت تكون عارف الهاو، بس انا شايف الافضل ان انت تكون عارف الهو. في نهاية الحلقة لو عندك اي سؤال وعايز تعرف اكتر عن موضوع النهاردة، سيب سؤالك او تعليقك تحت الفيديو. كمان تابعنا على مواقع السوشيال ميديا، وما تنساش تفعل الجرس عشان توصلك الحلقات الجديدة. وتابع الحلقات الجاية في مواضيع اهم، وفي مواضيع هنناقشها اكتر هتساعدك في نجاحك في الحياة وكمان في البيزنس. واشوفكم الحلقة الجاية مع ايمن ادم، ويلا بيزنس.